تختی نمبر 2 مرکبات ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام ألف لام جيم لام ألف با لام با كاف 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 با كاف تاء كاف ألف كاف لام با كاف تاء تاء كاف ثاء با تاء ثاء نون يا باء ألف نون ألف تاء ألف يا ألف ثاء ألف باسين
تا تا نون ها ها يا ها با با ها ألف با ها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را را جيم را خا ذا يا را تا ذا سين شين سين لام شين لام صاد راد قا را عين غين عين جيم غين حاء باعين يا غين باعين دال تغين ذال فا قاف واو قاف لام فا واو قاف واو نون قاف را يا فارا يا فا ميم ميم همزة همزة بشكل ألف همزة بشكل واو همزة بشكل ياء سين